اسمعني يا غاتي، ما احب اعطلكم لان خاف الهواء بارد. ايه على كل انه هذا باب الحوائج وهذا ذخيره والله انه. يا عيوني يا عيوني يا الريضة يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني هاك اسمع وصاياي يا بني قطر للماي بالسجن شتلوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا هاك اسمع وصاياي هاك اسمع وصاياي يا بني قطر للماء بتسام تتلوني بالسجن ستلوني يا الرضا يا يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني شيلها ليدك شيلها يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني احفظ احفظ يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني هاك اسمع وصاياي يا بني قطر للماي بالسجن شتل يا الرضا يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا هاك اسمع اها اي بالسجن شتلوني يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني هاك اسمع وصاياي يا بني قطر للماي اي بني سجن شتلوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني هاك اسمع هاك اسمع وصاي يا بني قطر بالسجن كتلوني بالسجن كتلوني يا الرضا يا اصغر لسان الحال واسمع تبيين على الكاظم وانت عالهم كاظم اصغر لسان الحال واسمع تبيين على الكاظم وانت عالهم كاظم من طاح بيد الميعارف للمودين سجان ظالم يشحم للظالم تمنى الرضا ولن الرضا بذاك الحين
بخدمته قايم تدروني تدروني بالسجن تدروني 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 بالسجن تدروني بالسلاسل المرهون امشي علي ما تمرون بالسجن تدر يا الرضا يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا الرضا هاك اسمع وصاياي هاك اسمع وصاياي يا بني وقطع لل بالسجن تتلوني بالسجن تتلوني يا الرضا إلى الشاعر الأديب الشكار من دور كربلاء اصغر لسان الحال واسمع تبين حالات الكاظم وانت على الهم كاظم من طاح بدل من عارف للموجين سجان ظالم في حامل الظالم لن الرضا ولن الرضا بذاك الحين عد راسه قايم وبخدمته قايم تدروني تدروني بالسجن تدروني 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 بالسجن تدروني بالسلاسل مرهون امشي علي ما تمرون بالسجن يا الرضا يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا مع وصا يا ابني يا ابني يا بني قطر الماي بالسجن كتله يا الرضا يا عيوني قد عدي عمال العين خل اقضي وياك من صبر ساعة حتى تدن الساعة تقعد يا ماي العين خل اقضي وياك من صبر ساعة حتى تدنى الساعة واقرب وداعي ينمرد لب حشاي وتلسع دليلك جمرة للساعة وسم الجرعة بالسجن ما يخفاك جرعة الطاعة ولا الإله الطاعة وسم الجرعة بالسجن ما يخفاك جرعة الطاعة ولا الإله الطاعة خلوني خلوني ممتحن خلوني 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 ممتحن خلوني صابر وروح تجود بالسلاسل وقيود ممتحن خلوني يا الرضا يا الرضا
من سجن كتله يا الرضا قعد يا نايل عين خل اقضي وياك من صبري ساعة حتى تدنى الساعة. ساعد الله قلبك يا باب الحوائج. قعد يا نايل عين خل اقضي وياك من صبري ساعة وقرب وداعي ينمرد لب حشاك تنسى عديلي لك جمرة للساعة وسن الجرعك بالسجن ما يخفاك جرعة الطاعة وللإله الطاعة خلوني ممتحن خلوني صابر وروح تجود بالسلاسل وقيود ممتحن خل يا رضا يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا الرضا هاك اسمع هاك اسمع وصايا يا ابن قطر لل يا ننجت لوني يا الرضا وثقل السلاسل الثار بجسم جروح وخلصت روحي من مزيد جروحي وبجمرة سن انسلت من الروح خمدت موحي ويبس دمي وموحي وبجمرة سن انسلت من الروح جمدت موحي ويبس دمي وموحي بمتوني والعثر بمتوني والعثر بمتوني من السلاسل صار والسم شعن بنار والعثر بمتوني يا الرضا يا عيوني يا عيوني يا الرضا يا عيوني يا الرضا هاك اسمع هاك اسمع هاك اسمع وصايا يا ابني قطر للماء بالسجن كل يوم
سجن مظلم مطروح ويعني سنين احي والعباده بنوحي وفقل السلاسل اثار بجسم جروح خلصت الروح اخلصت روحي من نزيف جروحي وبجمرة السم من سيلت من الروح جمدت موحي ويبس دمي وموحي بنتوني بنتوني والعثر بنتوني من السلاسل صار اروي السم شعن بنار اروي العثر بنتوني يا لرغم يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا عيوني يا لرضا هاك اسمع هاك اسمع هاك اسمع وصا يا ابن قطر للماء بالسجن كتله يا لرضا ما على حكمتك يا رب نعترض ما على حكمتك يا رب نعترض احث امرك واجب ونهيك فارض لكن المغايه يا فرج الله يا صاحب الزمان عجل فرج سيدي مولاي صاحب الزمان لكن المغايب وحي على الارض لكن المغايب وحي على الارض بسهم هجرك بوذنا مفطور سيدي يا ابن الميامين الاكرام يا ابن من ميز الحل من الحرام مغيدت شيعتكم عقبكم كالحمام بالبوادي تايها ومصقور اسمعني اسمعني الهي بشرف هذه الليله وبنصيبه صاحب هذا القبر الشريف ابي عبد الله الحسين اقضي حوائج يا ابا باكر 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 اغاتي باكر لا احد ينسى القندرشيه شارع العباس اقبال صيدليه نينوى الهي بمرض زين العابدين عافي جميع المرضى يا الله يا ابا باكر اكو هيا بباب الخان اقعد عمي الجماعه مسوين شاي متعطلين على كلين واجرهم على باب الحوائج من تلبس اقعد اشرب شايك وروح باكر اغاتي القندرشي هم لا احد ينساها الهيئه الهيئه اما الباب الخان لا احد ينساها باكر بارك الله بكم بارك الله بكم ماجورين اغاتي يحضركم هو باب الحوائج حاضر الشدات وانا من اعرفكم